صباحكم خير. مرحبا مرحبا. بس شوفوا اليوم الجو وشوفوا الثلج، واني هذا الثلج، شوفوا. احلى اجواء. بس راح اراويكم فد شغله واحده، راح اسولف لكم شيء صغير. شوفوا بس هالجمال اللي احنا هنا نبي. احنا بأعلى نقطة حاليا بلبنان كلها، هاي المزار. يعني لو تشوفون جمال المنظر هنا، احلى شيء بالعالم. الدنيا كلها جوانه. طبعا هنا النزله روج، الروج هو اللون الاحمر، يعني هي تقريبا الاعلى level عدا ال black، black ما ننزله، ال over محترفين، فهي green بعدين ال blue المتوسط، وهذا الروج اللي اصعب شيء. ان شاء الله ما اكسر رجلي اليوم. خليني اراويكم المنظر من هنا. شوفوا وياي.